وكتركع امام المغرب، سطروا بالاحمر هذا الركع باش ما تقولوش تزبقات ليه، لا ما تزبقاتش، سطر بالاحمر، دوز لها ال fluorescent وسطر ودير لها مربع ودير داكشي كلشي باش تعرف. ركعات امام المغرب لان فرنسا كانت كتمنى تركع المغرب، لكن هيهات وتركع امام المغرب. وجاء ايمانويل ماكرون عند جلاله الملك كيهضر معاه ما كيطلعش النفس، ملي كيهضر مع جلاله الملك كيبان لك كيصفار كيديرها. لاحظ وسير قرا واحد التحليل النفسي باش تشوف، كيبان لك ايمانويل ماكرون كيهضر كينضبط امام جلاله الملك، بحال كيهضر معاه واحد من المواطنين، على الرغم من ماشي رعب، بل بالهيبه اللي عطاه الله عز وجل. الا تلقى مع جلاله الملك ما غاديش تهضر معاه بطريقة ديال منفس، بحال كتهضر مع صحابك، كتهضر بكامل الاحترام والوقار. وهو ايمانويل ماكرون وكانه احد رعاياه كيهضر مع جلاله الملك، وجا وتيقول لك غندعموا المشاريع في الصحراء، ولولا ما وصل اليه المغرب راه صدقنا فرنسا ما جاتش عندك مجاملة، راه ما جاتش عندك حتى ظريف، لا فرنسا مسكينه عزيز عليها المغاربة كيموتوا علينا، حيد منك الافكار لكن انت كدور لك في دماغك.